السلام عليكم، اهلا وسهلا خواتاتي. اخباركم؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير. نتمنى لكم كامل تكونوا على خير وبخير وتكونوا ان شاء الله بصحة جيدة ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال يا ربي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. مرحبا بكم اخواتاتي، مرحبا بكم كاملين، البنات الجداد والبنات القدام، مرحبا بالجميع وشكرا لكم والله يكبر بكم كاملينكم اخواتاتي. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الطريزه، يعني طريزه بسيطة سهلة مهله، ولكن قلت ضروري نشاركها مع البنات. كاينين البنات المبتدئين في الراندا، كاينين البنات المبتدئين في هادشي كامل اللي كندير. داكشي علاش غادي نشارك معكم هاد الطريزه على هاد الجلابه. هاد الجلابه شديتها عند واحد السيدة بغيت نطرزها ليها، يعني بغيت ندير لها داك الزواق الرباطي ما بين هذا ال gourmette وهاد ال gourmette. قالت لي ندير لها هاد الزويويقه هادي. هادي غادي نحطها لكم انا في ال miniature، الصورة اللي عطاتني باش ندير لها هاد الزواقه. المهم انا هنا راني زوقت واحد شوية، بقات لي غير واحد الزواقه وقلت غادي نشاركها مع البنات. هكا نيت ما نغبر عليكم، وهكا نيت ما نغبر عاوتاني على القناة، حيت حتى القناة ملي كيغبروا عليها الفيديوهات كيطيح التفاعل. داكشي علاش دابا ان شاء الله فين ما عندي شي حاجة ولا واخا تكون حاجة بسيطة، المهم تكون في اطار الخياطة غادي نشاركها معكم. وحتى بالنسبة للحاجة اللي كنخيط في الماكينة غادي نبقى نشاركها معكم ان شاء الله، باش هكا حتى نخدم حتى على القناة، حيت راه بزاف من حاجة كنخدمها في الماكينة وما كنشاركهاش، حيت ماشي مهنتي هذيك بالضبط، يعني ماشي هذاك الشيء باش طالعه القناة. ولكن دابا ان شاء الله غادي نبقى نوع لكم اي حاجة خدمتها غنشاركها معكم باش نستافدوا كاملين. صافي اخواتاتي. المهم انا هنا راه ما حسبت لا هكا ولا هكا، جيت للوسط نيشان ما بين هاد ال gourmette وهاد ال gourmette، جيت للوسط نيشان. هاد الخدمة ماشية بربعه وجيت للوسط نيشان. المهم راه ما غتجينيش بالضبط ديك البلاصة فاش غادي نبدا في الوسط، حيت كون كانت الخدمة مخدومة على خمسة الغرزات غتجي نيشان في الوسط، ولكن حيت ربعه لابد كتجي واحدة مختلفة، ولكن ضروري كنكملوها في الجنب ديال الثوب. صافي هنا جيت كما قلت لكم في الوسط. ها نتوما عندي البنات من العائلة بزاف اللي كيخدموا الرانطه، ها نتوما خواتاتي بنات العائلة، وراكم كلكم عائلة، سواء البنات المتابعات ولا سواء البنات العائلة، مرحبا بالجميع. هانتوما خرجت الابره من هكا من الوسط، وغادي نحسب ربعه الغريزات هكا مهودين ماشي نيشان، وغادي نحسب تاني ربعه الغريزات مهودين مائلين بحال هكا. هنا عطاتني ربعه حيت هودت بالحساب ماشي مشيت فيه نيشان. وهنا عاوتاني غادي نحسب ربعه الدقات وغادي ندخل الابره في ربعه، غادي ندخل الابره. شوف 1 2 4. غير هاد الخدمة هادي كاينه بعد الدقة اللي كتكون مخلطه مع الاخرى، حيت ماشي انا اللي خدمتها، تعذبت فيها شوية ولكن معليش. هانتوما خواتاتي دابا دخلت الابره في ديك ربعه الدقات اللي حسبت من هذيك فين خارج الخيط، وخرجته من تحت هذيك عاوتاني الغريزة اللي تحت الخيط. هانتوما شفتوا بحال هكا. هذا الشيء غير بالنسبة للمبتدئات، اما المعلمة تبارك الله راه عارفين شنو كاين. وغنجي تاني ندخل الابره في العوينة اللي تحت هذيك اللي دخلت منها الخيط، وغنجي تحت عاوتاني من هذيك وانا هابطة بهذا بالزواق بحال هكا تاني كنجر. وهذا الزواق هذا كيبغي الخاطر باش يتقعد، الا تعصبتي عليه ولا شي حاجة راه كيتخربق كلشي. غنجيب تاني الابره وغادي نهبطها تحت هذيك الخيط ونخرجها تاني من تحت الخيط الاخر، وانا غادية وهابطه بحال هكا، غتجي مائلة على جنب. ندخل تاني بحال هكا الابره تحت عاوتاني هذاك الخيط، وغادي نخرجها تاني لهاد الجهة، غادي نخرجها في هاد الجهة، وغنجي تاني من تحت الخيط البلاصة فاش خرج الخيط غادي نجيب من تحت الابره، وغنجي تاني لهاد الصف وغادي نسبق تاني بواحد الغرزه. هذاك الخيط اللي راه هو هذاك الوسطاني غنجي من تحت منه بحال هكا في العوينة، ونجي زاد تحت من الاخر من الجنب الاخر بحال هكا، وانا تاني غادية وهابطه حتى من هذا الجنب بحال هكا. نفوت تاني وحده وندخل وحده. هانتوما غنفوت عاوتاني هذيك ونحسب تاني 4، وغادي ندخل ليبره، وغادي نمشي للجهة الاخرى غنحسب من تما 1 2 3 4، وغادي نخرج ليبره في الهيه ماشي حدا الزواقه تحت منها ب4 دقات. يعني ديك البلاصة فين خارج الخيط راه حسبته. وغنجي تاني وغندخل ليبره هذيك الوسطانيه اللي سبقت بها كاع في الاول. المهم تما راه بقى ليا ولقيتو مازال عوج، خاصو واحد الخيط ومازلت غنعمرو. هانتوما دخلت ليبره في البلاصة فين خارج الخيط، وغادي نسبق تاني بواحد الدقة ونخلي هذيك فين خارج الخيط بحال هكا شفتوا. وغنميل عاوتاني الطرزه وانا غادية بها مميله مع دوك الغريزات هابطة للجنب الاخر بحال هكا. ندخل تاني ليبره تحت من الخيط وندوز تاني ونفوت الخيط الاخر. هنا ما كتحتاجوا كاع تحسبوا، ديك الساعة ملي كتبداو راه عينكم ميزانكم. صافي غندخل تاني هنا فين قلت لكم اخواتاتي الا كانت 4 راه غتدخلي من الجنب ديال الثوب، واخا تسالاو لك الغرزات غتدخلي من الجنب ديال الثوب باش يكمل لك الحساب ديال الغريزات. صافي هنا تاني غادي نجي لهاد الجهة هكا شفتوا البلاصة فاش دخل الخيط، جيت تاني من الجهة الاخرى وسبقت، دخلت ليبره وسبقت بواحد الغرزه، وغنجي تاني وغادي نفوت هاد الوسط هذا بواحد الغرزه. هنا فين غندخل ليبره بحال هكا وغنفوتها عاوتاني. هانتوما شفتوا كما قلت لكم بعض الخطرات كنتلاقى مع شي دقه واسعة وكتخربق ليا الخدمة شوية، ولكن معليش المهم انا دابزت معها حتى زوقتها كامل. صافي غنخرج تاني الخيط هو في الجنب ديال الثوب، واخا ما كاينه غرزه انا خرجت الخيط في الجنب ديال الثوب باش يلاه تجي هذيك الزواقه مقاده. وغندخل تاني ليبره هنا، غنفوت تاني واحد الخيط ونخرج الخيط لتحت، ولكن هنا جاني الحساب ماشي هو هذاك، وليت خرجت عاوتاني الخيط رديتو لبلاصتو حيت ما جانيش، جات وحده فوق وحده، داكشي علاش رجعتو من البلاصة مناش خرجت الخيط. وغادي ندوز لهادي اللي من هاد الجهة اللي خليتها خاوية. ها انتم اخواتاتي. المهم هنا حسبت كما قلت لكم وجاتني ما مقاداش. هانتوما رجعت غير تحت من هذيك الضريبة بواحد شوي كوك، حيت هادو الرنده اللي كتكون ماشية على 4 يعني ما كتكون فراديه، راه لابد كتلقى فيها شوية هكا في الزواق ولا شي، كتلقى فيها شوية العيب. غندخل تاني ليبره تما فوق هذيك البلاصة فين خارج الخيط غير بشوية، وتما راه شديته بالفلينته تما باش، حيت كانت زوقه زعما خفيفة ماشي شي حاجة اللي ندير على المرمى هكا كاملة باش زوقتها. كنت مدابزه مازال مع هاد النقيطه حتى كامل دخلت الخيط، حيت بعض الخطرات كما قلت لكم كنلقى هذه الرانده اما مزيره مرخوفه، شي مرات كيتشد الخيط. صافي هنا تاني جيت للجهة الاخرى اللي خليتها خاوية في الاول، وغنحسب تاني واحد شوية وغندوز تحت هذوك الخيوطه باش نعمر هذاك البلاصة اللي بقات خاوية. صافي هنا كملت زواقه هكا كتجي هاد الزويويقه هادية ولا هاد الطرز هذا على الرنده على طول الجلابه. هذه هي كما قلت لكم اخواتاتي، هذه هي الجلابه اللي زوقت للسيدة. والله يسر ليا وليكم والجامع يا ربي. تعلموا اخواتاتي الصنعة كلها زوينة وكتنفع بزاف بزاف. هانتوما هاد السيدة خدمت هاد الجلابه وهذا عطاتها ليا نزوقها هكا، كنتعاونوا بعضياتنا، والله ييسر للجميع يا ربي. وشكرا لكم اخواتاتي.